السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو تاع اليوم تخص تلاميذ سنة الثالثة من تعليم المتوسط اللغة الفرنسية. Alors la vidéo d'aujourd'hui concerne les élèves de la troisième année moyenne, bien sûr matière de français. Aujourd'hui on va présenter et planifier le premier projet de la troisième année. اليوم راح نقدموا المشروع الأول اللي يخص سنة ثالثة. واش راكم رايحين تقدموا كمشروع؟ بصح اولا راح نعرفوا على التلميذ في سنة ثالثة عموما واش راه رايح يتعلم كنوع النص اي لو تيب دو تكست. À la fin de la troisième année, l'élève sera capable de comprendre, produire oralement et par écrit des textes narratifs qui relèvent du réel en tenant compte des contraintes de la situation de communication. معناه كي تكمل التلميذ يكمل يقرا سنة ثالثة راح يكون كابابل باش يفهم ويكتب نصوص نقول لهم لو تكست ناراتيف، يعني النص اللي فيه حكاية ولا رواية ولا قصة. بصح لكن هذه السنة اختلافا على السنة الماضية l'élève va produire des récits réels. النص يحكي على حقائق ماشي كيما برنامج سنة تانية لو تكست ايماجينير، معناتها قرينا النص اللي فيه الخيال، قرينا لو كونت لا فاب لا ليجوند. هاد العام نقراو توجور لو تكست ناراتيف مصح كي ريليف دو لا رياليتي، معناتها حقائق، راح نحكيو قصص في الواقع، معناتها حاجه قصص يصراو في الحياة تاعنا الاجتماعية. بون البرنامج المشروع الأول تاع لو بروميير بروجي راح نقراه. Alors le premier projet, je vais réaliser avec mon groupe de camarades un palmarès de faits divers pour le journal ou le blog de l'école. Donc نشرحوا شنو هذا المشروع. إذن أنا رايح أنا وزملائي كتلميذ، أنا مع زملائي راح نكونوا مجموعات مع الأستاذ، وكل مجموعة في آخر المجال الأول ولا يقولوا لو بروميير بروجي رانا حين لازم نقدموا للأستاذ تاعنا مجموعة من لي في ديفير. بصح التلميذ لازم يعرف وشنو هو ان في ديفير. إذن ان في هو سي ان ايفينمون، معناتها حدث، مجموعة لي في افيك ان اس سيتادير أحداث مختلفة، ديفير معناتها مختلفة تحدث في المجتمع تاعنا، نقراوها في الجريدة. ان في ديفير سي ان ارتيكل دو بريس، سيتادير مقالة نقراوها في الجريدة كما نقراوها بالعربية ولا بالفرنسي، لكن ليست أي مقالة تحدث على السياسة ولا على لا كولتور والثقافة، ولا هي عبارة عن مقالة اجتماعية تحكي على حوادث المرور ولا على كوارث طبيعية صرات ولا على أحداث غريبة صرات. هذه راح نزيدو نطرقوا لها في دروس أخرى إن شاء الله. ليسانسيال سي سا ان في ديفير، مقالة في مكتوبة في الجريدة، واللي يكتبها ماشي اكريفان كيما لي زيكريفان يكتبوا روايات ولا سي با ان رومانسيي ولا، مي سي ان جورناليست، سي لو جورناليست كي écrit لو في ديفير، هو عبارة عن صحفي بالعربية. Le projet تاعنا numéro 1. Et maintenant, on va faire la présentation du projet numéro 1, pas du programme de la troisième année كامل. Donc, نشوفوا le projet numéro 1 كيفاش راح يصير. Alors, le projet numéro 1 هذا تاع le fait divers راح يتقسم إلى 3 محاور. C'est-à-dire le projet numéro 1, celui de réaliser un palmarès de faits divers, va se dérouler en 3 séquences. La séquence numéro 1, on va apprendre à produire une brève. راح نتعلموا نكتبوا une brève، وما راحش نشرح لا brève وشنو هي اليوم حتى ندخلوا في la séquence numéro 1. La séquence numéro 2, c'est rédiger des titres et des chapeaux de faits divers. La séquence numéro 3, c'est rédiger un fait divers et y insérer un témoignage. هاد الثلاث محاور هذه راه سوف نقوم بشرحها كل c'est-à-dire au fur et à mesure. وحنا رانا نتقدموا في الدروس نشرحوها باش هكذا التلميذ يفهمها في وقتها أحسن. والآن نخليكم إلى المرة الجاية القادمة إن شاء الله، ونبدأ الدرس الأول وننطلق بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.